مساء الخير البنات. شكرا شيماء على القلوب، الله يحفظك ليا حبيبتي، الله يخطيك. سمحوا لي البنات على التعطيله، عرفت واش نصلي لهذا ولكن لا اله الا الله، الا ما درت دابا ما غاديش نديرو، اللهم ندير لكم في نص الليل. اللي ما لحقات تفرج راه نخليو ليها partager ان شاء الله. يلا اللي دخلت partage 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 دغيا باش نبدا لكم، وسمحوا لي عاود على التعطيله. مساء النور، مساء النور الغزالات ديالي. يلا اللي دخلت partager وطاقي صحاباتها. مساء النور حبيبتي مايا. يلا البنات انا غنبدا لكم على ما تبارطاجيو. غنبدا لكم بهذا ال live اللي كان قبل وريتكم فيه الكساوي ووريتكم فيه les ensembles. تبارك الله راه كلشي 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 تباع. la collection ديال المرة اللي فاتت تباعت كلها تقريبا، ما بقاش فيها بزاف، surtout الكساوي لقاو واحد الاقبال اللهم بارك، زعما طارو. اليوم غنوريكم ان شاء الله les tuniques اللي دخلوا. مساء النور حبيبتي ام انير، الله يحفظك. غنبدا لكم البنات بهاد la tunique هادي، راه جاياني كبيرة شوية، واخا كبيرة عليا راني لبستها. هادي كتلبس des grandes tailles، taille standard ولكن grande taille. الثوب ديالها راه قطن. الا رديتو البال كي كتجي فيها هاد اللعيبة هكا، هاد الجويبات هكا بالدان. شفتم كيفاش دايرين زويونين، فيها التخيطه هكا من هنايا، وجاية عاوتاني جاية هكا من هنا. هادي راه كتجي واسعة، تلبس les tailles 44 46 48، تلبس كاع هاد les tailles هادو. الا رديتو ليها البال راه واسعة. هاد la tunique دخلتها لكم في ثلاثة ديال اللوينات. فيها البنات le rouge brique ياك، وفيها ال bleu marine. هانتوما كيفاش حاولوا البنات ديما تركزوا على الالوان، ما تبقاوش تركزوا غير على اللوينات اللي كنلبس لكم، حتى اللوينات الاخرين اللي كنوريكم ما ملبوسينش راهم زويونين. هانتوما كيفاش كيجيو الجويبات ديالها، هما ماشي جويبات، هو غير ديكور وصافي. هانتوما كاين هاد ال bleu marine هذا، وفيها هاد الخزي هذا حتى هو جاي غزال. الثوب ديالهم راه رطيب كيف ما قلت لكم، la collection كلها راه ديال القطن، كتجي demi-saison. نتوما شفتوا الجويبات ديالهم كي دايرين، شي حاجة زويونه simple وزويونين. هادو البنات غيلبسوا les tailles 44 46 48. انا الا رديتو البال 42 راه جاتني كبيرة. هذا الثمن ديالهم البنات 350 درهم. حاولوا البنات سكريني ولا حقاش التصاور ديال هاد اللبسات راه ما عنديش. دخلوا عندي تقولي عافاك رجاء صيفطي لنا التصاور وهذا، راه ما كاينش التصاور. سكريني والموديل اللي عجبكم وهنا معاكم. هذا راه كيلبس les grandes tailles، الثوب ديالو قطن، شي حاجة زوينة. les tailles كي قلت لكم 44 46 48، الا ما خفت نكذب حتى ل 50، حقاش جاني واسع vraiment واسع. اللبسه ديالو راها مريحه بزاف بزاف بزاف. غندوز لكم البنات الموديل اخر. كاين هذا الموديل هذا حتى هو، هذا راه déjà تباع منه. تيجي هكا فيه هاد les strass هكا، فيه هاد الطرف هكا ديال ال cuir من هنايا. هذا البنات كيلبس la taille 40 42 44 46. الثمن ديالهم كلهم دائما كيبقى 350 درهم. وبرنعاود نقول لكم الثوب راه كلهم الاغلبية كلهم راهم قطن. هذه ال tunique خطيرة، كتجي غزاله بزاف، زوينة في اللبسه، شي حاجة اللي متميزة. الطول ديالها حتى هو زويون، جاية فايته الركبة هكا بشوية. سكينة حبيبتي، لا صيفطي ليا في الواتساب انا ندخل ان شاء الله ونجاوبك. غادي نحاول نجاوب كلشي، غير مع عندي بزاف les messages داكشي مازال ما قدرتش نجاوب كلشي، ولكن غنجاوبك باذن الله تعالى. نتوما شوفوها البنات مزيان. هاد la tunique راه كتجي في هاد la couleur بوحدها. جوج البياسات اللي بقاو فيها البنات، هذه تلبس la taille 40 42، وحده اخرى تلبس la taille 44 46 الا كانت باقي كاينه. البنات اللي دخلت partagez le live، partagez الله يسهل عليكم ال live باش يطلع للدريات الاخرين. هانتوما شوفوها مزيان، الثوب ديالهم راه قطن، راه ما كيجيش لاصق على اللحم، شي حاجة اللي محتشمه انيقه، والثوب ديالها زوين بزاف، finition خلاص، شي حاجة راه متقونه. حاولوا تشوفوا ال finition ديال البياسه كيفاش دايرة، كل حاجة في بلاصتها. الجلباب بحال ال manteau عندي، ولكن détails كبار، غير دخلي عندي الواتساب ان شاء الله نوريهم ليك. ندوز لكم البنات الموديل اخر، نتوما اللي عجبها هذا الموديل هذا تسكريني. غندوز لكم موديل اخر. كاين هذا الموديل حتى هو تيجي غزال بزاف بزاف. شفتوا كيفاش كيجي داير العنق ديالو، كيجي هكا على هذا الشكل هذا. الثوب ديالو راه قطن، هذا شوية بحيلة صوفه رقيقه، ماشي صوفه رقيقه كيفاش غنشرحها لكم، واحد الثوب اللي سخيخن بحال الصوفه تقريبا، ولكن ماشي الصوفه. هو الجياب عنده هنايا بالثوب imperméable، تيبان بحال الجلد ولكن هو imperméable. شفتوها كي كتجي بياسه حتى هي اللي غزاله ومتميزه. الثوب راه كلهم قطن البنات، هادو كلهم بالقطن. لا بلا سروال كيتباعوا، بلا سروال البنات. les tailles ديما كي قلت لكم 40 42 44 46. عطا الله الخير حبيبتي مريم، مرحبا. حنا كنوريكم الجديد. كاين في تارودانت، الارسال جميع المدن، الدفع عند الاستلام. مرحبا بكم. شوفوها مزيان البنات، اللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها وتصيفط ليا في الواتساب نيشان. شي حاجة اللي متميزة زعما وغزاله، التصميم ديالها زوين انيق و simple في نفس الوقت. الله يحفظك حبيبه ديالي، الله يخطيك، الله يخطيك امنية. نتوما شفتوها مزيان البنات، ندوز لكم الموديل اخر. هاد الموديلات راها زوينة البنات، مناسبة للخدمة، للخروج مع صحاباتك. المهم زعما موديلات اللي هي عملية تقدري تلبسيها في اي مناسبة. غادي ندوز لكم الموديل اخر البنات. حاولوا البنات اللي دخلت تبارطاجي le live، الله يسهل عليكم. نتوما كاين هذا الموديل حتى هو، هذا الموديل كيجي sport زويون، فيه هاد les strass هكا ديال السنيسلات، هما غير ديكور. فيه تقريبا أربعة ديال السنيسلات هكا. هذا الموديل كيجي standard البنات، كيلبس les tailles 38 40 42. متوفر في هذا اللون هذا الحميمر، وكاين في هذا الخضير هذا البنات. هذا راه ماشي خزي، نحاول نوريه لكم عن قرب. عرفتي واخا هكاك الضو ما تيبينش اللون مزيان. المهم هذا راه خضرة البنات ماشي خزي. وكاين في ال rouge brique، وفي هذا الاحمر هذا اللي لابسه انايا. هذا البنات taille standard كيلبس من 38 حتى ل 42. نعاود نبين لكم مزيان les strass ديالو كيفاش دايرين. هو راه كيجي style sport، يجي زوين مع سبادري مع الجين بحال هكا وسبادري، الموديل يجي خطير. نوريكم اللوينات ديالو البنات. اللي بغات شي حاجة تسكرينيها وتصيفط ليا نيشان الواتساب. كاين ال rouge brique، كاين الاحمر، وكاين هذا الخضر هذا. نتوما شفتوا كيفاش كيجي داير، شي حاجة اللي جديدة على العين، ستيليا هاد les strass هكا ديال السلسلة. وحاولوا تشوفوا حتى الجودة ديال الثوب كيفاش دايرة، شي حاجة اللي عرفتي نعيا ما نوصف لكم، ما غاديش نوصف لكم الرطوبيه ديال هذا القطن كيفاش دايرة. شي حاجة غزاله بزاف بزاف. هذا البنات حتى هو 350 درهم، taille standard 38 40 42، حدو 42 البنات. فيها ثلاثة ديال الالوان صافي. غندوز لكم الموديل اخر. البنات واش طلع لكم ال live مزيان؟ ما تيطلعوش les commentaires ديالكم. قولوا لي البنات كاع واش ال live طالع لكم مزيان؟ les commentaires واقفين. Les commentaires ما تيطلعوش ليا العجب. شي وحده كاع البنات تعيط ليا في ماسنجر وتقطع، الله يسهل عليكم. كاين شي مشكل في ال live لحقاش les commentaires واقفين. شي وحده تعيط ليا في ماسنجر، دير لي appel ماسنجر عافاكم وتقطع. هانتوما كاين هذا الموديل هذا حتى هو اللي تيعجبها تلبس فوق الركبة. هذا الموديل هذا حدو هنايا، جاي فوق الركبة، تيجي هكا النص ديالو في ال noir وفيه هاد الجويب جويب واحد، فيه جويب واحد. الجويبات ديالهم كيجيو دائما بالثوب imperméable، وفي هاد النص هذا مصوب بهاد الثوب هكا كيبري واحد شوية ماشي بزاف، ال brillant ديالو واخا هكاك مقبول في نهار. الطول ديالو حتى هو زوين بالنسبة للبنات اللي كيعجبهم يلبسوا فوق الركبة، ما طويلش بزاف ما قصيرش. ديما كتجي فيهم واحد الفتيقه صغيرة هنايا في هاد الجنب هكا. شي وحده فيكم تعيط لي في ماسنجر، اسماء، شيماء، الهام، شي وحده تعيط لي ماسنجر الله يسهل عليكم. تعيط لي غير ماسنجر وتقطع. كاين عندي شي مشكل في ال live، ما تيطلعش ليا les commentaires، ما تيبان ليا والو، غير باش نجاوب الناس. المهم j'espère تكونوا كتشوفوا ال live واخا هكاك مزيان، حيت غنضطر نبقى غادية. المهم كاين هذا الموديل هذا، شفتوا كيفاش داير، اللي عجبها شي حاجة تسكرينيها البنات. الثمن دائما كيبقى 350 درهم. les tailles كي قلت لكم هذا يقدر يلبس la taille 38 38 40 42 44 46. لكن دائما واخا هكاك عند اي وحده كوموندات راه غادي نطلب منها les mesures، ضروري ضروري نطلب منها les mesures باش نعطيها داكشي كيف ما بغاتو ان شاء الله. سمحوا لي واحد الدقيقة البنات. الهام عيطي لي في الماسنجر وقعي، ديري لي appel في الماسنجر وقعي. مشيت غنطلب اختي تعيط ليا في الماسنجر باش يطلعوا لي les commentaires ديالكم. هانتوما البنات ونمشيو نوري لكم عن قرب، نشوفوا الجويب ديالو حتى هو كيفاش كيجي داير الثوب ديالو. هو من عن بعد تيبان بحال راه cuir، ولكن هو راه imperméable. المهم اللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها البنات وتصيفطها ليا. موديل اللي تا هو زوين للخدمة، زوين حتى الخرجات هكا العادية. انا هاد الموديلات هادو باش هكا باش عجبوني، لحق تلبسيهم فين ما مشيتي، ماشي بالضرورة خاصك لا week-end لا خاصك الخدمة لا. ندوز لكم البنات الموديل اخر. صافي ما عيطيش ليا. واش ال live طالع مزيان؟ شوفي كاع. ها كاين هذا حتى هو، هذا حتى هو جاي واسع شوية، جاي style sport. طلع لنا طالع. عرفتش علاش les commentaires ما تيبانوش ليا. les commentaires البنات سمحوا لي الا ما كنجاوبكمش، راه ما تيبانوش ليا. ما تقدريش تخلي ليا تليفونك. غادي ديري بس غير نشوف les commentaires ديال الناس نبقى نجاوبهم. ضروري كاين شي طريقه باش يطلعوا. ضروري كاين شي طريقه باش يطلعوا. والو ما طالعينش ليا. ها نتوما هذا شوفوا التوتر ديالو كيفاش داير، حتى هو قطن. هذا taille تو شوية جاية وافيه، هذا على ما اظن يلبس la taille 42 44 46 حتى ل 48. ال style ديالو كيفاش جاي داير، فيه هاد الجويب هذا جاي منه هاد جوج اللعيبات هكا. الطول ديالو جاي عند الركبة نيشان، بالنسبة للبنات اللي طولهم بحالي بحال هكا متر 63. الثوب ديالو قطن كي قلت لكم راه ما كيجيش لاصق على اللحم نهائيا. علاش كيفاش غندير نخلي les commentaires يطلعوا؟ في هذا النص هذا كي شفتو كيجي بحال هكا، النص هكا هنا كيجي simple فيه غير هاد اللعيبات هكا، وهاد la partie هكا دايرة في هاد هنا راه هذا راه توب وهنا توب، تقريبا مخيط بجوج الانواع ديال التوب. هذا البنات راه يقدر يلبس حتى la taille 48 حيت taille تو كتبان ليا وافيه. نتوما غير باش تشوفوا الطول ديالو البنات. غادي ندوز لكم موديل اخر. كاين هذا حتى بلاتي شوفوا مزيان كيفاش داير. حاولي انت تقراي تبان لك commentaire. ها قالت لك اش من مدينة ليلى؟ حنا في تارودانت لارسال جميع المدن والدفع عند الاستلام. الموديلات اللي وريتكم كلها البنات راه دايرة 350 درهم. نتوما شوفوا هذا تجي فيه هاد اللعيبة هكا من هنايا بهاد العقيقات هكا هنايا، وتيجي le rappel ديالهم هنا في التحت الا بان لكم مزيان. شفتوها فين كتجي، نحاول نوري لكم عن قرب. مريم ميري قالت لك كانت كتجيب داكشي زوين و déjà تقديت عندها، ولكن دابا جابت غير داكشي سواقي. بالعكس اختي، لا ولكن بالعكس، حيت دابا في الفوطو ما تيبانش ولا في ال live ما كاين حتى شي حاجة سواقيه. بالعكس الموديلات خطيرة بزاف بزاف، سواقيه ما تجيبهاش وما تبانش. الموديلات بعدا اللي جبت ال live اللي قبل تبعت كاملة تبارك الله، مشات كلها. وهذه واحد الماركة اللي غزاله بزاف بزاف بزاف، انا اللي كنشوف فيها دابا تنقيس الثوب شي حاجة واعرة. وبالعكس حاليا وليت كنخدم غير في les marques. هادشي اللي بغيت نقول لك، انه حتى يشوف واحد الحاجة ويقيسها ويشوف الثوب عاد يدوي. حاجة غزاله. رحمه قالت لك فين في تارودانت اختي نجي عندك. رحمه حبيبتي انا كاينه في ايتي عزه بالضبط، مرحبا بك. الا رديتو البال الموديلات شي حاجة اللي متميزة البنات وما دايراش، ماشي شي حاجة اللي كتشوفها العين في هنا وهنا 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 وهنا. هادو البنات راه الثوب ديالهم قطن كيجي demi-saison، ينفعوا لهاد الوقيته هادي وحتى للربيع، حتى الربيع تقدروا تلبسوا فيهم. الثوب ديال هاد la partie هادي راه مختلف على هنا، هنايا تيجي شوية بحال الثوب ديالها رقيق. صعيب نوصل لكم واخا هكاك سميتو هكا على طريق الكاميرا، الا ما شتيش الا ما شتي زعما ال tissu قستي بيديك، زعما مخدومين بواحد الطريقة اللي هي زوينة بزاف بزاف وكيتفننوا فيهم الصراحة. هانتوما البنات هذا la taille 40 42 44 46 كيبقى الثمن دائما 350 درهم. هضره الريحان قالت لك تبارك الله عليك اختي. الله يبارك فيك حبيبتي، الله يخطيك. ندوز لكم البنات الموديل اخر. رحمه قالت لك فين في ايتي عزه انا كنجي، قالت لك عطيني العنوان بالضبط. رحمه حبيبتي دوزي عندي الواتساب، انا كاينه في حي الموظفين حدا مسجد الغفران. دوزي عندي حبيبتي الواتساب نعطيك ال localisation. مرحبا بك. شوفوا معايا هذا الموديل حتى هو تيجي غزال، غير هذا شوية sport ما لايقش يتلبس مع escarpins هكا. باغيين شي سروال sport و espadrille. كاين موديل واعر بزاف بزاف بزاف، كيجي عنده الكابيشون. الا شفتوا الكابيشون حتى هو تيبان بحال راه جلد، لكن هو الثوب ديالو imperméable. موديل sport واعر صراحة، زوين بزاف بزاف، كيجي حد الركبة في الطول ديالو، واصل للركبه وسخيخن، حتى الثوب ديالو راه سخيخن، يعني لايق للجو ديال دابا. انا صراحة حمقني ال design ديال هاد الموديلات هادو على الثوب، الثوب كاع خطير. نشوف لكم وقيله كنظن فيه شي لون اخر هذا الموديل هذا. هذا اللوين الاخر ديالو كاين فيه هذا جاي هكا، جاي طابة، وفيه هذا اللي بالبيض، البيض والكحل، نفس الموديل نفس الزواقه، غير هذا بيض وكحل وهذا في الكحل والطابة. شفتوا كيفاش جاي داير؟ الا بغيتو نلبس لكم حتى هذا تشوفوا كيفاش كيجي داير، نلبسو لكم. هادو راه كيجيو sport، يجيو مع سبادري وشي جين هكا ولا شي سروال boyfriend ولا حتى سروال ديال الكاتمه يجي معاهم واعر. خديجة العروسي قالت لك شنو هذاك الزرق هذاك اللي وراك؟ هادي البنات هذا حاولوا لا بغيتو تشوفوا شي حاجة بحال هكا غير صيفطوا ليا في الواتساب، انا في ال live كنحاول نركز دائما على الجديد. هادي راه كنت وريتها في واحد ال live قبل وغادي نعاود نوريها لكم ان شاء الله. المهم الا بغيتي تشوفيها غير دوزي عندي الواتساب. شاديه قالت لك واش عندك مونطويات؟ كاين المونطويات حبيبتي شاديه موجودين، دخلي عندي الواتساب نعطيك الانستغرام ديالي، دخلي شوفي تما هذا الموديلات ديال ال manteau. عبير صباح تتسول واش غير الفوق اللي ب 350؟ غير الفوق اللي ب 350 درهم. كاين فيه هاد اللوين هذا اللي لابسه طابة مع الكحل والبيض مع الكحل. هانتوما البنات سكريني والموديل اللي عجبكم وصيفطوا ليا. الموديلات كلها راه original وماركه ديال تركيا. عاودت سولاتك على الشميز ال bleu بشحال؟ 350 درهم هذيك la chemise ال bleu 350 درهم. ندوز لكم البنات الموديل اخر. وحده كتسول على الواتساب، راه هو ال numéro الواتساب راه خليت لكم épinglé لتحت، راه مكتوب لتحت 0689 25 21 62. قالت لك حتى انا الانستغرام باش ندخلو عندك. الانستغرام كاين شونجي شوية الكحل باش شونجي شوية الكحل. مزيان. فولاري كيترون وقت ما لبست شي لبسه كيترون الفولار. سمحوا لي البنات. عاودي قولي لي البلاصة شوفي شوية البلاصة. كاينه في تارودانت البنات، الارسال لجميع المدن والدفع عند الاستلام. لا باغي يجيو. كاينه في ايتي عزه بالضبط. هذا الموديل هذا جا مزير شوية، يعني يلا غادي يلبس la taille 38 40 42 44. لبست la taille الصغيرة فيه جاتني شوية مزيره، نحاول نلبس واقيلا la taille اللي غتجي فيها قدي. صبروا عليا. راه رمزي سير اختي ديري عشاك ولا ديري شي حاجة تلهي فيها، ما كاين لاش كل ساعة كتكومونطي ما كتقولي والو، كل مرة كتكومونطي. شوفي الناس شنو تيقولوا. انا كنصحك نصحي راسك اختي، ما بغيتش تجاوبيهم، ما تجاوبيهمش. ايوا صراحة خصك كاع ما تجاوبيهم. دير لها bloque. ما عنديش انا ال bloque هنا عند محمد. هانتوما هادي لبست la taille اللي غتجي قدي اللي جاتني مزيانه. المهم هذا البنات اللي كيلبس la taille 38 40 42. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي، تيجي طويل فايت الركبة. هانتوما شوفوا هاد اللعيبة فيه هنايا، هادي راها توب، كي قلت لكم نحاول نعيا ما نقرب لكم صعيب. المهم هذا توب خفيف تيجي فيه هاد اللعيبات هكا ديالو واعر، وعاوتاني كيجي هنايا في هاد اللعيبة هكا، حتى هنا كيجي توب هكا طايح خفيف، شي حاجة متميزة الصراحة وغزال بزاف بزاف، واحد من البياسات الواعرين هذا واعر. المهم les tailles ديالو 38 البنات، 40 42. غزال هذا واعر البنات، زوين حتى هو، عجبني بزاف بزاف، الطول ديالو خطير. هند عجبوها ولكن قالت لك غليتي اختي، اني راه ما تشرحي لهم علاش انا ما غنبقاش البنات نشرح à chaque fois دائما الثمن. سلع طوكيا راه ولات ساويه الثمن فين ما مشيتو، والناس عاوتاني اللي كيبيعوا les marques راه اش غنقول لكم، راه الاثمنه ديال les marques راهم باينين. شوفوا غتمشيو للسوق بحال هاد البياسه هادي وما غتلقاوش بحالها، غتشريها ديال المغرب بواحد 250 درهم اقل حاجة، اقل حاجة، وما غاديش تطلع لك حتى في النص ديال هاد الجودة هادي. عاد انا راه تنخدم في les marques، راه ما تنخدمش في l'imitation البنات. راه تركيا راه فيها وفيها، راه فيها الحاجة الزوينة والراقيه وفيها les marques الواعرين. انا راه خدامه في les marques واعرين. هاد القضية هادي انا راه عييت ما نشرحها، ما كاينلاش نشرحها كل مرة. les clientes اللي موالفين كيتقداو لا عندي ولا عند les autres magasins اللي كاينين في كازا والناس المعروفين عارفين الاثمنه كي دايرة. وانا راه كنحاول ما امكنني ندير لكم اثمنه اللي في المتناول الصراحة تقال، وهذا الشيء راه كلشي كيشهد به. المهم البنات ديروا screen لهذا الموديل، موديل خطير البنات اللي كتلبسوا 38 40 42، ما تضيعوش هذا الموديل هذا من يديكم، صراحة واعر بزاف بزاف بزاف. مخدوم بجوج الانواع ديال الثوب، هذا راه ثوب وهاد la partie هادي ثوب. شيماء الغزالة ال noir ديالهم foncé foncé ديال بصح، noir ماشي noir كاشف. ما رديتو البال شفتو الثوب كيفاش داير، شي حاجة واعرة. الا شتي تقولي كريب ماشي قطن، هو راه قطن. غندوز لكم البنات الموديل اخر. سعد ام جاد كتشي راقي ما شاء الله. الله يحفظك حبيبتي ام جاد، ويخلي لك جاد يا ربي الكريم. حلويات اكادير قالت لك بلا ما تبقاي تشرحي لهم الجودة ديال حوايجك راه باينة اختي، الله يعطيك الصحة. والناس اللي كتقدى حوايج تركيا راه عارفين الثمن فعلا. هذا الشيء راه الشيء كاين اللي مولف كيتقدى السلعة راه عارف الثمن. حنا بغينا الناس غير الناس اللي ما مولفينش كتقداو حتى هما يزيدوا يزعموا يتقداو. بالنسبة اللي صيفطوا في الواتساب راه غتسالي وتجاوبكم. هانتوما شوفوا معايا هاد البياسه حتى هي خطيرة. شفتوها كيفاش كتجي دايرة واعرة بزاف بزاف بزاف. مريم ما صح قالت لك اختي جاوبيني على اش، على اش حبيبتي؟ راه انا والله les commentaires ما تيطلعوش ليا، راه مبلوكي ليا ال live، ما شفتوش. المهم البنات اي تساؤل شفتوني ما جاوبتكمش هنايا صيفطوا لي حبيباتي في الواتساب، انا راه كاين راه غنجاوب كل وحده. هنا بلاصة، هنا بلاصة. تارودانت ايتي عزه بالضبط، الارسال لجميع المدن والدفع عند الاستلام. سهيلة ان كتقول المونطويات شحال من مرة. mais سهيلة هاد ال live هذا خاص ب les tuniques، دوزنا لايفات ديال المونطويات كلشي بقى مسجل هنايا. دخلي غير خليك في ال profil ديالي، دخلي لي راه كلشي les lives مسجلين. Sinon دخلي عندي الواتساب نعطيك الانستغرام، كلشي الموديلات مصورين ومحطوطين فيه. عطر الريحان قالت لك واش هاد اللبسه بالسروال؟ اللبسات اللي كنوريكم بلا سروال البنات، كنوريكم غير les tuniques بوحدهم. ورحمة قالت لك الثمن 350 البنات. les tuniques اللي كنوريكم كلهم دايرين 350 درهم. هاد اللون هذا راه تيبان بيض في الكاميرا ولكن هو راه فضي فضي البنات. عرفتي جاي هاد الموديل هذا غزال بزاف بزاف. واش فيهم 50؟ لا. لا البنات ما فيهمش 50، حدهم la taille 46. وكاينين شي موديلات سبق اللي وريتهم في الاول على ما اظن كيلبسوا la taille 50. عموما نتوما اللي بغات شي حاجة دخل عندي ونعطيها العبارات ان شاء الله، ونشوفوا واش يواتيوها ولا لا. التاجره الصحراوية ما عمرها خدامه معاك. الله يحفظك مريم. لا، كاتبه التاجره الصحراويه. التاجره الصحراويه، الله يحفظك غزالة. حبيبتي ويوفقك في تجارتك يا ربي الكريم. هانتوما شوفوا هذا غزاله البنات، واحد من الموديلات حتى هو خطيره، حتى هو تيجي من اللور هكا النص. هذا راه normalement خاصني ندير ليه 400 درهم البنات، ولكن غادي نقادو معاهم وندير ليه 350، ولكن الصراحه خاصو يدير ليه 400 درهم حقاش vraiment واعر، واصلا فاش تقديتو جاي غالي عليهم. عطرة رايحه، شكرا الزوينه، الله يخطيك. كيسولوا على les foulards واش كاينين؟ les foulards البنات كاينين، اللي بغات شي لبسه وبغات نواتي ليها معاها الفولارات مرحبا. ام اميمة حوايج زوينة تبارك الله. الله يحفظك حبيبتي ام اميمة ويخلي لك اميمة يا ربي. انتم البنات سكرينيها، واللي عجبها شي حاجة سكرينيها. الموديل هذا la taille 40، تقدر تلبس 38، قولوا 38 40 42 44 46. ما نعاود ندير لكم به دويره شوفوا. جا واعر من التحت. واعر خطير خطير، جا فيه هاد السن غير اللعيبة نص. هكا كتجمع غير هاد la partie هادي. ام ادم الله يبارك فيك اختي. لا جاي مستيلي واعر هاد الموديل هذا، وفيه جوج البياسات البنات. الموديلات كلشي اللي كنوريكم فيهم جوج ديال les pièces، يعني اللي بغات شي حاجة تكومونديها دابا دابا. شكون صحراويه والنبيعه بيا؟ قالت لي الهام ça va عرفتني. لا اختك الزبونه شكرا. خسارة ما تيبانوش ليا les commentaires البنات، بغيت نهضر معاكم نجمع معاكم ولكن لا اله الا الله، قبلوا عليا هاد الليلة. ندوز لكم البنات الموديل اخر، البنات ما تضيعوش هاد الموديل خطير واعر. قالت لك سميه وحنا صحاب 50 غير نتفقصوا ياك اختي. لا حبيبتي سميه غير دخلي عندي عطا الله الخير في la taille 50 موجودين. 700 درهم. منى قالت لك واش عندك خمارات؟ لا حبيبتي الخمارات ما كنديرهمش. هذاك le rouge اللي وريتي لنا ما تلبسيش؟ فينا واحد اللي فيه الغوج والكحل وداكشي كيعجبني فيه كسوة واعر هذاك. لبستو. الله يحفظك الزوينة شيماء، الله يحفظك ليا. نهيلة عبدو قالت لك سلام اختي واش عندك محل؟ المحل حبيبتي كاين في تارودانت ايتي عزه بالضبط. تارودانت ايتي عزه بالضبط، اللي بغات تجي عندي مرحبا والف مرحبا. الناس البعاد راه كنصيفط لهم في الامانة، وخلاص عند الاستلام الارسال ب 50 درهم والخلاص عند الاستلام. رشيده بو قالت لي تبارك الله على الهام، سهري اليوم مع اختك. شكون انت؟ باش خصنا نعرفوك دابا. اكيد تنعرفهم ولكن بالسميات في الفيسبوك ما عرفتش. في الفيسبوك ما تنعرفوهمش. هانتوما شوفوا هذا البنات زوين، حتى هو جاي واعر بزاف بزاف بزاف، مستيلي متميز، شي حاجة اللي كلهم صراحة متميزين كلهم. ام جنات قالت لك غادي نجي عندك ان شاء الله. مرحبا حبيبتي ام جنات. حفصة ناجي شحال الثمن؟ كلهم البنات هادو اللي وريتكم دايرين 350 درهم. هانتوما شوفوا البنات عن قرب، هاد les strass هكا خفافين في اليدين، عاطينو واحد le charme زوين، الثوب كيبقى قطن. هاي عبدو واخا يلاه دخلات قالت لك اين بلاصة في ايتي عزه؟ انا من دارودانت. انا كاينه في الموظفين حبيبتي، حي الموظفين حدا الجامع بالضبط. شوفوا الجودة ديال القطن كيفاش دايرة، نعيا ما نوصف لكم، الا ما مسيتوه بيديكم ما غاديش يبان لكم. سميرة ولكن شي حاجة واعرة. سميرة نيت اجو قالت لك رجاء ما جاوبتينيش على الواتساب من ال live الاخير. سميرة انا غادي ندخل ان شاء الله، والله عرفتي تبارك الله الواتساب عندي بيت فرقع ب les messages والله العظيم، غير نسالي وغنجاوبكم وحده وحده ان شاء الله. هانتوما البنات شوفوا هذا. عزيزه ام الياس تبارك الله عليك، في الحقيقة اللي لبس حوايجك ما يبقى يلبس الا عندك. والله الا مرحبا حبيبتي، مرحبا الله يحفظك حبيبتي، لا يحشمني معاكم يا ربي يا الكريم. هانتوما هذا البنات راه فايت الركبة في الطول، les tailles ديالو حتى هو 40، نقدر نلبس 38. البنات اللي كيبغيو يلبسوا شوية واسع، 38 40 حتى 46. فيها البنات هاد la couleur هادي، وفيه الخزي. شوفوا هاد الخزي كيغزيول. غريبة في زمان الغرباء، قالت لك صراحة كلشي زوين وحتى الاخت زوينة. المهم تبارك الله، mais غالي بزاف والله ما كرهناش، mais غير نتنزهو صافي. والله اختي هادشي اللي كنا كنقولوا حتى حنا، ولكن عرفنا علاش الثمن. راه فرق كبير بين هادشي وبين الحوايج اللي كنا كناخذو في السوق. نتوما البنات فيه ال rouge brique. نتوما شوف في هاد اللعيبة هادي اللي كتجي فيه في الوسط، في واحد هاد اللعيبة هكا بحال صبيبيط جاية زويونه هكا كتعطي في الوسط ديالو. شتي وريتك هذوك الحوايج 3 سنين هما عندي. هما لا والله العظيم بدات تيدخلوا تيقول لي شوفي اللبسه خديتها عندك 4 سنين، هادي خديتيها عندك 3 سنين، قسما بالله الا باقي كيف ما هي. نتوما فيهم هاد الصبيبيط هذا زويونه هكا، عاد ردت ليها البال. جات هذيك الطريق زوينة، جات زويونه فيها. المهم البنات فيهم ها نتوما الغوج، الله يحفظك اختي. فيها ال rouge brique وفيها الخزي. شوفوا هاد الخزي ديالها حتى هو شحال رائع زويون، جاي داير بحال الاخضر الزيتوني، شي حاجة بحال هكا. ملي تنقرب هكا واخا هكا كنضو ما تيبانش مزيان. راه دابا انا كنشوف في ال live في التليفون وكنشوف قدامي، راه فرق كبير. الالوان ما كتبانش واخا هكاك في الكاميرا مزيان، لكن الالوان خطيرة البنات. المهم هانتوما كاين فيها البيج، فيها ال rouge brique، وفيها هذا les tailles البنات من 38 حتى 44، ما غاديش نقول 46 حقاش هذا بحال تقول جاني نيشان. حتى تجاوبي سميرة لان قالت لك خافت لي تسالا و les tailles كبار، جاوبيها في الواتساب. واخا حبيبتي انا غادي نحاول ما امكن نجاوبكم، ما غنعس حتى نجاوبكم كلشي باذن الله تعالى. والله العظيم كنشوفوا هنا عندي كيمعرم ب les commandes، راه باقي كنجمع فيهم من اول البارح. نتوما البنات سكريني واللي عجبها الموديل تصيفط ليا نشوف لكم موديل اخر. اختي رحمه ها انت ال numéro راه عندك وحده الجمع في حين موظفين وقت ما كنتي جاية اتصلي بها راه غتنعت لك احسن. عندك قالت لك وحده ان سرايا ما عرفتش شي. واش اختي عندك الصايات؟ الصايات لا، عندي des ensembles بالصايه، لكن الصايه بوحدها لا. فاتيبو عويناتك الزوينة لاله اختك. اختي واش كتصيفطي المدن؟ كنصيفط لجميع المدن البنات والدفع عند الاستلام. مرحبا بكم، غيدخلوا خليو لي les commandes ديالكم. ليلى رفقي قالت لك ال live كيتسينيالا كل مرة كيتقطع. ما كيتقطعش عندي انا، ما عرفتش. غادي مزيان. وحده قالت لك انيسة ما عرفتش، المهم ما يلبسوش ل 48. حاولي يا حبيبتي دوزي عندي الواتساب وتعطيني les mesures ديالك نشوف ليك، عطيني العبارات ديالك ونشوف ليك. ام الياس لا حبيبتي غير الفوق بوحدو. فاطمة قلت لك ورانا شي حاجة في اللون الازرق. سبحان الله اللي لبست هو اللي لبستي. البنات بالنسبة للموديل اللي وريتكم قبل، هذا اللي كنت وريتكم قبل راه نسيت ما وريتكم الازرق ديالو، ها هو راه فيه حتى الازرق، هما الازرق ديالو البنات مخدوم بالذهبي. المهم ها هو راه فيه الازرق البنات، وفيه ال rouge brique، وفيه الخزي، وفيه البيج، فيه 4 اللوينات باش نعاود نوريهم لكم. فيه البيج البنات، ال rouge brique، الخزي، والازرق. الازرق نسيت ما وريتوش لكم، ها هو عاد بان ليا. كاين هذا الموديل هذا اللي لبستو لكم في الازرق. هانتوما فيه هاد les strass هكا من هنا، le rappel ديالهم كاين هنا في التحت، هاد الباندا هكا جاية لتحت زوينين sport. تقدروا تلبسوهم sport، تقدروا تلبسوهم classe البنات. انا باش عجبني هاد الثواب هادو ما تيلصقوش على اللحم. في هاد الديكور هكا ديال الجويبات، هما ماشي جويبات. الموديلات اللي زويونه الصراحه. الاثمنه ديالهم كلهم 350. 350 كلهم دايرين 350 درهم. هذا الموديل، سمحوا لي البنات، هذا الموديل متوفر حتى هو في 4 ديال اللوينات. نتوما كاين هذا الازرق اللي لابسه، وكاين البيج. البيج تا هو من الالوان اللي متميزة. كاين noir، ال mélange ديال ال noir مع الذهبي حتى هو جاي خطير. وكاين هذا ال rouge brique. ال rouge brique سبحان الله العظيم حتى هو من الالوان اللي كيحماقوا عليهم الدريات واللي بداو كيزعموا على يلبسوهم بزاف. هانتوما 4 ديال اللوينات. كاين هذا الازرق اللي لابسه، كاين ال rouge brique، noir، ال beige. حاولوا البنات ما تبقاوش تركزوا غير على اللون اللي كنلبس، راه اللون كلهم راهم غزالين. وميمه قالت لك اختي رجاء دوختينا كل البيسات نسيت في الاخرى. مرحبا مرحبا حبيبتي. المهم غير اللي بغيت نعاود ناكد لكم البنات باللي راه الكمية راه جد محدودة. كل موديل كنوريكم فيه جوج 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 اللي كاينه فقط، يعني اللي سبقات اللي غادي تاخذ. مريم شيماء قالت لك كيبانوا لي les tailles صغار اللي عندها les hanches غير زعما مضيقين، واش غيقدوها ولا لا؟ كي قلت لكم البنات كيلبسوا les tailles بحال هكا. دابا هذا اللي لابسه انا غيلبس la taille 38 40 42، اللي فوق منه la taille اللي فوق منها غادي تلبس la taille 44 46. كي قلت لكم حنا نشوف لكم العبارات، كاين شي وحدين كنقول لكم غادي يلبس la taille 46. المهم نتوما البنات غير دخلوا عندي وريوني الموديل اللي بغيتو والعبارات، وانايا غادي نشوف لكم واش غادي يواتيكم ولا ما غيواتيكمش. عطر الريحان، شكرا حبيبتي على اختك. شو مع الصايه؟ قالت لك الهام واش كاينين موديلات اللي كيلبسوا مع الصايه؟ انا ما كنلبسش السروال، غيجيو مع الصايه على حساب الا كانت slim. واخا كاينين les vestes، les vestes وكيلبسوا غيلبسوا مع الصايه يجيو زوينين، لكن هادو طوال. الاغلبية ديال les tuniques عندي انا طوالين. هذا البنات الا عقلتو عليه كنت وريتو لكم في الطابة ديالو، لقيت فيه حتى الاحمر. الله هذا زوين وطويل. الفولار كيعنكشني. عكتيه من اللور باش ما يبقاش يتحل. ديري لي واحد العقيدة. واش تقدري تصيفطي لكرسيف؟ عندي الكليانات في كرسيف، مرحبا. دائما شفتوا هذا الثوب هذا كي قلت لكم هذا الثوب هنا خفيف وكاين le rappel ديالو لتحت، كنت وريتو لكم في الطابة الا عقلتو عليه. شي هاد اللعيبات هكا هنايا. هاد الموديل هذا البنات يلبس la taille 38 40 42، فوق 42 لا. جاي هو رائع وغزال بزاف بزاف. انا مصابه اللي قالت لك انا بلاصة عافاكم في تارودانت، بغيت نجي عندكم في ايتي عزه. ايتي عزه حي الموظفين. دخلي عندي حبيبتي الواتساب نعطيك ال localisation، ولا عيطي لي في التليفون راه رقمي لتحت نعطيك النعت بالضبط فين تجي. مرحبا بك. هانتوما البنات اللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها. هذا الموديل كيلبس les tailles 38 40 42 فقط. الطول ديالو زوين بزاف، جاي تحت الركبة، فيه واحد الفتيقه صغيرة هكا هنا في الجنب. هذا الثوب مختلف على هذا الثوب، مصايب من جوج ديال الثواب. شفتوا كيفاش كيجي عاوتاني هنايا بهاد الخويتمات هكا. الموديل اللي كيجي راقي ومتميز بزاف بزاف. غندوز لكم موديل اخر البنات شوفوا. قالت لك. الصحراوية والنيبيه. علاش رجاء ما بقيتيش كتجيبي بيجامات ديال تركيا؟ لي على البيجامات شحال هذا اول خدمة خدمت انايا في هادشي ديال الحوايج ديال تركيا. جبتي بيجامات، عقلتي فيها خديت عندك ما عرفتش 16 وحده. اول حاجة دابا صافي ولينا غير ال prêt-à-porter صافي. دابا حبيبتي السلعة ديال تركيا غلات بزاف بزاف، صعيب بنادم يحط الثمن في بيجامه واخا هكاك. وما غاديش نكذبوا، البيجامه ديال المغرب راه ما بيهاش زويونه. وصل قالت لك بقاو تقولنا الثمن عافاكم، راه كلهم 350 350 درهم كلهم 350 درهم. داكشي علاش ما كنأكدش على الثمن كل ساعة، كنقول لكم غير les tailles كلهم 350 درهم. صافي. انتم البنات شوفوا معايا هذا حتى هو كيجي رائع غزال بزاف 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 رائع. هما ستيلات راه يقدروا تلبسوا حتى sport غيجيو فنين. انا على ما اعتقد الا تلبسوا sport غيجيو حسن. غير انا ما عرفتش قال لي راسي لبسهم classe اليوم. نشوفوا كيفاش كيجي. هذاك vraiment style رائع، غير كيف قلت اللي كتلبس فوق 44 ما يجيوها. لا بالعكس، اللي يجيو فوق 44 راه هاد la taille اللي كنلبس راه كاين taille كبر منها، راه ماشي la taille اللي كاينه هي اللي la taille اللي كنلبس لكم هي اصغر taille، راه كاين taille كبر منها. هانتوما هذا البنات لبس les tailles 38 40 ولبس حتى 44، من 38 حتى ل 44. شوفوا ال style ديالو كيفاش داير، اللي دايرة فيه هاد اللعيبة هكا. كريمة قالت لك تبارك الله عليك. الله يبارك فيك حبيبتي كريمة. دعاء ديالنا قالت لك واش تقدري الجويبات هكا مخدومين بالدان. مشرع بالقصيري، مشرع بالقصيري نصيفط لك. عندي تقريبا عندي ال clientes تما شي 4 ولا 5 ديال les clientes تما تياخذوا دائما. هانتوما السلهام ما جبتيهمش ياك؟ وحده كتسول على السلهام. لا les capes ما جبتهمش، هادو كنتي جبتيهم العام اللي فات واقيلا. شحال هذا اللي بالخدمة ديال les capes. هانتوما البنات اللي عجبها شي حاجة تسكرينيها حيت التصاور ديالهم ما كاينينش. هادو كلهم البنات راه كيجيو demi-saison، تلبسوا دابا تلبسوا حتى للربيع. الثوب ديالهم راه قطن، شي حاجة غزاله بزاف بزاف بزاف، الموديلات راها متميزة. نكمل لكم البنات في ستيلات اخرين، غنوريكم واحد جوج ديال les tuniques ولكن ستيلات اخرين. وحده تتسول جوج المرات دابا على اش؟ شحال دابا باش بديتي التجارة؟ التجارة دروكا بديتها واقيلا شي 4 سنين ولا 5، طالعه ل5 سنين. العبايات كاينين واقيلا، ولكن العبايات كاينين باقي عندي فيهم des grandes tailles. المهم اللي بغات العبايات غير تواصل معايا. عباية قالت لك من الايد ديالها عريضة. لا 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 داك style ما عنديش. ما عندكش؟ عندي الجلباب البنات، الجلباب التركي اللي عندي. ام الياس شكرا اختي على اختك. واش عندك العبايات؟ هادشي زين. ام براء نتوما شوفوا معايا هادي البنات. هادي البنات غزاله ديال la marque كامالايدن، شفتوها كيفاش كتجي دايرة، ستيلها شوية صواريه، ولكن هذا لا يعني ان ما تقدرش تلبس كاع عاوتاني في النهار. البنات اللي عندها بحال هكا شي خريجة بالليل، شي عراضه بحال هكا، وبغات تلبس شي حاجة اللي هي simple تجي زويونه بزاف بزاف. فيها هاد اللعيبات هكا مستيلين، عرفتي الا لقات شي سريويل باللون ديال هادو تلبسي معاها فنه بزاف بزاف. و style لايق حتى البنات اللي ما كيديروش الحجاب، هاد ال style هذا يجي معاهم. هذه البنات دايرة 300 درهم، كتجي شوية من هنا مطلوقه فضفاضة الا رديتو البال. فيها les tailles البنات من 38 حتى 46. كتجي مستيليه راقية وغزاله بزاف. هذه ديال marque كمال ايضا. كتسولك على هذيك اللي في اللور، هذيك الطابة ولا شنو كندير، واش بليها الحزام؟ بالحزام، هادو عندهم الحزام. هادو des vestes راه بال doublure ديالهم والحزام، شي حاجة غزاله. هادو حتى هما ديال كمال ايضا. ام الياس قالت لك صيفط لك واحد السيدة كتجي عندك تهلاي فيها راه cliente ديالي. ان شاء الله مرحبا بها. نتوما الطول ديالها البنات راه كيجي عند الركبة، راه طويلة ما قصيراش. هذه اللي لابسه هنا راه la taille 40، يعني راه كتجي وافيه في اللبسه ديالها. اللي عجبها الموديل سكرينيه وتصيفطوا ليا، حتى هو راه فيه كمية محدودة. حتى البنات اللي ما كيديروش الحجاب، هاد البنات راه يجيكم غزال هاد الموديل هذا مع شي les bas mousse و escarpins يجي فن. ندوزكم البنات الموديل اخر حتى هو ديال كمال ايضا، ما بقاش ليا فيه بزاف، باقي ليا فيه la taille 40 42 و 44 فقط. تليفوني غيطفى. واه 5%. ما حدكش هنا شي قريبه. هذا ال chargeur كاين فين هو؟ ولكن واش غيوصل لك ولا لا؟ الا خليت الخيط ديالو لتحت. خصني نمشي نجيب chargeur دغيا. زيدي. نتوما البنات شوفوا معايا هذا الموديل حتى هو تيجي واعر بزاف بزاف. في هاد اللعيبة هكا كتجي هكا من الوسط، مخدومة هكا بجوج ديال الالوان، الخز ديال الكحل. باقي فيها البنات la taille 42 و 44 فقط هما اللي بقاو فيه. موديل حتى هو اللي سخيخن، هذا راه ديال كمال ايضا داير 380 درهم. هذا شوية طالع عليهم في الثمن، 380 درهم. من الوسط هانتوما شفتوا كي من اللور زعما، هانتوما كي كيجي. جوج البياسات البنات اللي بقاو فيه فقط. هانتوما 42 و 44، يقدر يلبس حتى la taille 40 يقدر يجيها. البنات كنتو طلبتوني نعاود نوريكم les vestes، يمكن ديك المرة واش وريتهم لكم بالزربه ما بانوش لكم مزيان، غادي نعاود نلبسهم لكم شوفوهم. الاغلبية ديال البنات قال لي عاودي ديري لنا ال live وورينا فيهم les vestes، واخا وريتهم لكم في ال live قبل ولكن غنعاود نوريهم لكم بالخف. شي حاجة هذا غزال بزاف بزاف. الجودة ديال كمال ايضا خلاص راه ما فيهاش نقاش. واش حنا بقينا في ابريل شيماء؟ دخلت دابا ولقيت راه من قوينه وانا باقي في l'appel مع شيماء. مسخوطه. ما خسرة الضحك. مهات. حاجة كاع ديت. هانتوما البنات شوفوا معايا كيفاش كتجي انيقه غزاله بزاف بزاف. الفولاش شاد معايا الضد اليوم. مع مناس كتزلق فيها هذيك اللعيبة ما كتشدش. شفتوا البنات كي كتجي سوا محلولة، هانتوما محلولة نوريها لكم كيفاش كتجي. شوفوا الطول ديالها غنسدها لكم تشوفوها حتى كيفاش كتجي مسدودة. هادو راه des vestes سخانين البنات، الثوب ديالهم راه cachemire، cachemire مبطن. حاولوا تشوفوا الثوب ديالهم كيفاش داير عن قرب، شي حاجة واعرة وراقيه ديال بصح. قلت لكم كتجي زوينة لا محلولة ولا مسدودة، تقدري تلبسيها حتى مع بحال هكا des robes droits مع صايه droite، تجي راقية بزاف بزاف بزاف. هادو زوينين بزاف للخدمة البنات. هانتوما كيبداتو البال راهم مبطنين من الداخل، شفتوا كيفاش كيجيو دايرين من الداخل، finition شي حاجة اللي متقونه، كل حاجة في بلاصتها. روعه واعرة واعرة بزاف بزاف بزاف. هذا راه اللون البوردو ديالها، كاين فيها جوج تلوينات اخرين غنشوفهم نلبسهم لكم. اسراء الحداد قولي لها تقيس لينا داك ال veste ال marron نشوفوها، باقي هي هذيك على شي دوي. واخا دابا نلبسها لكم. ايوب نوري كتب واحد ال commentaire 100 مرة، الخمار واش عندك؟ لا الخمارات ما عنديش. شحال مرة شفتو تنبغي نقولها لك وكان كنشوف. هذا الغول البريك ديالها، شوفوا تا هو كيفاش كيجي واعر. حاولت ما امكن نبعد لكم شوية على ال noir وهذا، لحقاش الاغلبية عندهم des vestes في ال noir، وكنبغي نيت نزعم البنات على اللوينات. هانتوما هذا ال rouge brique، راه قدر كيبان لكم orange ولكن هو راه rouge brique. شوفوا الجودة ديال الثوب كيفاش دايرة. الله هادو البنات دايرين 500 درهم، déjà راه مابقاش فيهم بزاف، غير كاينين شي بنات طلبوني نعاود نوريهم ليهم live. الثمن ديال ال veste 500 درهم البنات، 500 درهم. les tailles فيهم البنات من 38 حتى ل 48. هادو الطول ديالهم راه جاي فوق الركبة، فوق الركبة مباشرة. شفتوها؟ نسد عليكم تشوفوها مسدودة كيفاش كتجي، صراحة زوينة وراه دافيه. لا دافيين هادو راهم كاشمير البنات، سخيخنين. نتوما شفتوهم؟ شي حاجة اللي انيقه البنات، و زعما الا لبسها في الخدمة كتحسي براسك لابسه شي حاجة همه وشان. غنوريكم اللويه الاخر ديالها. لا 500 درهم ماشي 300. الا 300 بنزيهم 10. هذا اللي عندي انا اللون، هذا اللون. وهذا البنات ال marron، marron قرفي. شفتوا كيفاش كيجي اللون ديالو غزال، حتى هو راقي ومتميز. نحاول نسد عليكم. المغاربة في زمان الغرباء قتلتني بالضحك، قالت لك الصراحة البسات كيجيو top. قالت لك زعما السر فيك انت ماشي في اللبسه. لا لا، وحق الله العظيم. وخاصها شي مليون باش تجي عندك. لبسي لا واعر والله الا مرحبا بك. خاصها مليون. مرحبا والف مرحبا. الثوب ديالهم البنات راه غزال بزاف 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 بزاف، finition متقونه الا رديتو البال. نتوما راه غير كاميرا و live فيسبوك وشوفوا كي كيبانوا، على الله الا شفتيهم نيشان. انا شخصيا عجبوني بزاف هادو. حفصة جلال قالت لك شي حاجة كل نهار غنلبس فيهم وحيده. لا والله زوينين. قالت لك ما دخلتيش سروال الجين. لا حبيبتي ما نديرش الجينات، كندير غير السراول بحال هكا عاديين droits ولا المهم السراول ديال الكريب. ندوز لكم المهم هذا الموديل هذا وريت لكم في ثلاثة ديال اللوينات، نوريكم واحد الموديل اخر. دابا عرفت شكون رشيده. رشيده اللي كانت معايا في la salle. هانتوما البنات شوفوا هذه حتى هي كيفاش كتجي راقية انيقه بزاف بزاف. كتجي فيها هاد الخياطة هكا بهذا الشكل هذا، تقدري تلبسيها محلولة او تقدري تسديها. واخا انا تيعجبوني les vestes يبقاو محلولين الصراحة. عندهم واحد ثلاثة الصديفات ما تيبانوش، تقدري تسديها بحال هكا. دابا هادي الا درتيها مع un pantalon فهاد la couleur هادي تجي اللبسه واعرة بزاف بزاف. هذا راه bleu marine البنات، ماشي noir، bleu marine. واخيرا بداو كيطلعوا ليا les commentaires. يا لاباس صافي. عفا عليا الملك، عفا عليك جاك العفو الملكي. الله يحفظك حبيبتي اميره بناتي، الله لا يخطيك. انتم شفتوا البنات حتى هي من الداخل كيفاش دايرة. واعرة حتى هي بزاف بزاف. هادي حتى هي كتجي عند الركبة. الكتيفات دايما ديالهم تيجيو واقفين زوينين، يعني كيعطيو واحد la forme زوينة للمراة اللي لابساهم. الثمن ديالهم دائما كيبقى 500 درهم البنات، les tailles من 38 حتى ل 48. محل البنات كاين في تارودانت ايتي عزه بالضبط. مرحبا بكم، اللي بغات تجي مرحبا والف مرحبا، اللي بغات نصيفطوا ليها راه كنصيفطوا جميع المدن ديال المغرب ب 50 درهم والخلاص عند الاستلام. مرحبا. السروال حبيبتي ما ماشي معاهم، هذا السروال غير لابسه مع ديالي، هذا ماشي معاهم. les tailles البنات من 38 حتى ل 48. هادو البنات راهم سخيخين. دابا انا عرفتي فاش لبستهم حسيت براسي دفيت الصراحة. هانتوما كاين هذا الموديل هذا فيه هاد bleu marine، نوريكم اللوين الاخر ديالو. هذا البنات ال gris ديالو، نتوما شفتوا كتجي فيها هاد les strass هاد اللعبة هادي، كتجي فيها هاد الخياطة هكا بالكحل هذا، واخا يتلبس مع الكحل يجي راقي. شفتوا كي كتجي بحلوله، ونسدها لكم تشوفوها كيفاش كتجي حتى مسدودة. الطول ديالها زوين، ما طويلاش بزاف ما قصيراش. الله يحفظك حبيبتي فاطمة الزهراء، لا لا يخطيك. 500 درهم الثمن ديالهم. مرحبا، لا يخطيكم البنات، الله يحفظكم. انتم شفتوها، نعاود نقرب لكم تشوفوا الثوب. الثوب غزال بزاف بزاف بزاف. نوريها لكم حتى هي من الداخل كيفاش دايرة. هي من الداخل كي دايرة، شي حاجة راه مفينيه مزيان زعما. لا لا، تارودانت ماشي فرزاز، تارودانت كاينه في الجنوب قريبه لاكادير. البنات اللي كيخدموا في البيرويات، بنات التعليم، هذا موديلات هادو ديال les vestes خطيرين، ما تضيعوهمش من بين يديكم. بقات فيهم شي حاجة قليله بزاف بزاف، راه كيجيو حتى مع les robes تيجيو زوينين، ومع les jupes، ماشي غير مع السراول. غندوز لكم لواحد الموديل اللي جاي شوية قصير على هادو. تيجيو بهذا الحزام هذا، واخا انا شخصيا ما كنفضل ما يداش بالحزام، ولكن حتى هو عنده الحلاوة ديالو. نحاول نسدها لكم تشوفوها مسدودة. اللي بغات دير لها الحزام راه غتجي بهذا الشكل هذا، sinon تقدري تلبسيها بلا حزام، انا كنفضلها بلا حزام. نتوما شوفوا كيفاش كتجي عن قرب. هذه البنات غتجي رائعة مع البنات اللي كيديروا الحجاب، مع les jupes تجي فنه. شوفوا هذا الجيب ديالها حتى هو كيفاش مخدوم، جاي غزال. اللون ديالها راه كاشيري، واعرة بزاف بزاف. نتوما شوفوها من اللور، هي راه كتجي مغطيه الفخاد، ماشي كاع عاوتاني قصيرة بزاف بزاف. وغنوريكم اللون الكحل ديالها. هذا الكحل ديالها البنات، شفتوا كي كيجي راقي مع شي بونطالون في هذا اللون هذا، تجي لبسه واعرة بزاف كاع. نسدها لكم تشوفوها مسدودة، ها هي. جاية غزاله بزاف بزاف بزاف. الله يحفظك حبيبتي التاجره الصحراوية، الله يسهل عليك. انتم شوفوها حتى هي من الداخل كيفاش دايرة. لا حبيبتي في الابيض لا، اللوينات اللي كاينين هما هادو اللي وريتهم لكم. هاد الموديل هذا في الكحل والكاشيري، اللي قبل منه في ال bleu marine وال gris، واللي المولاني كاع في ال bordeaux وال rouge brique وال marron قرفي. classe في الاحمر. عندي الازرق، عندي الازرق وعندي البوردو، ولكن بالحق la taille اللي ما عرفتش انا شحال كتلبسي، على حسب la taille. دخلي عندي حبيبتي الواتساب باش نعرف la taille ديالك شحال كتلبسي نشوف ليك. عندي الزرق، عندي البوردو، الحمر لا ما عنديش. الا بغيتي الحمر بحال هذا، بحال هذا اللي لابسه انا، بحال هذا ال style هذا عندي، ولكن باللبسه ديالو. كاين واحد الكسيوه البنات sport كنت بغيت نوريها لكم البارح ديال la marque كامالايدن. صبروا معايا على ما نلبسها لكم، حنا غنلبسها لكم مع السبادري، حتى هي كتجي غزاله والثمن ديالها ممتاز جدا جدا. صبروا معايا على ما نلبسها لكم، هي باش غادي نكمل ال live ديال اليوم. غادي تضحكوا عليا البنات، حصلت ما لقيتش اللي سد لي السلسلة. مشيت كنطلب النجده ما لقيتش لي سد لي السلسلة. لبسات بالصايه وريتكم شي وحده البارح، راه ماشي البارح في ال live اللي قبل. شوفوا معايا البنات هادي حتى هي كتجي غزاله ودافيه سخونة سخونة سخونة، الثوب ديالها كاتمه، كتجي هكا على هذا الشكل هذا، راه هذا راه مضوبل هكا على الصدر باش كيزيد يدفي الصدر وكيعطي حتى واحد le charme زوين للبسه. كيجي فيها هاد ال col هكا بهذا الشكل هكا كيبري مع اليدين هكا حتى هما. هذا راه marron البنات اللي لابسه، وتيجي حتى هنا في الجياب. كتجي زوينة مع السبادري، فيها البنات les tailles من 38 حتى ل 44، وفيها ثلاثة ديال اللوينات، فيها هاد اللوين هذا ياك، وفيها الكحل البنات. ها هو شوفوا الكحل ديالها، هذه راه ديال كاميرا ايضا، هذه راه كتبقى دايرة ب 350 درهم فقط. نتوما هي original ديال كاميرا ايضا، كتبقى solde ب 350 درهم فقط. راها سخيخنه البنات، سخونة ديال بصح. البنات اللي كيعجبوهم الكاتمات ديال الكساوي ها هما. هادي غزاله حتى هي بزاف. وكاين هاد اللوين هذا فيها هاد الكاشيري، ماشي كاشيري هذا بحال موف بارد، ما عرفتش كيفاش غنسميه. المهم كاين هاد اللوين هذا، كاين هاد الكحل البنات، وكاين هاد ال marron اللي لابسه انايا. وانتم شوفوها كيفاش كتجي في اللبسه، كتجي غزاله بزاف. البنات اللي كيعجبوهم يلبسوا كسيوات هكا sport غادي راها زوينة بزاف بزاف. les tailles فيهم البنات من 38 حتى ل 44. دايرة 350 درهم. les vestes البنات اللي حطيت دايرين 500 درهم، 500 درهم. واحد السيدة كانت طلبتني باش نلبس ليها هادي، واخا كنت déjà لبستهم في live قبل، انا غادي نعاود نقلع هاد سميتو ونلبسها ليها. هادي البنات المهم ما تضيعوهاش من بين يديكم، فيها promotion زوينة 350 درهم. الكمية اللي فيهم راه محدودة بزاف، خفافين في اللبسه وسخانين. les tailles من 38 حتى ل 44. هذه كمال ايضا original قطن سخونة. نشوف السيدة اللي طلبت لي نلبس لها هذه، انا غنلبسها ليها دغيا. شفتوهم كي كيجيو زوينين بزاف البنات. نوريها لكم عن قرب تشوفوا حتى هي finition ديالها كيفاش دايرة. هادو البنات راه فيهم les tailles من 38 حتى ل 44. هذه ديال la marque كمال ايضا، تقدري تلبسيها محلولة هكا، وتقدري ديري ليها الحزام. هذا البنات داير 600 درهم ديال la marque كمال ايضا، حتى هو راه demi-saison سخير، ماشي سخون بزاف، المهم دافي ولا حتى الجو ديال الربيع. الثوب ديالها راه شي حاجة رائعة رائعة بزاف. كمال ايضا ما غاديش نشكرها لكم كل مرة، راها شكره راسها الصراحة. ماشي manteau باش غنقول لك، تيقول لهم هما في تركيا تيقول لهم les trenchs. المهم هي veste طويلة، ها نتوما راها مدوبله، هي سخيخنه، تقدر تجي بحال هكا فوق، تلبسي بحال هكا شي حاجة بحال هكا، شي tunique بحال هكا بنفس اللون بحال هكا، السروال tunique بحال هكا في ال noir، وتلوحيها فوق منهم، فوق شي كسيوات، فوق الكسيوات حتى هما يجيو فنين بزاف. المهم هادو تقدري تلبسيهم فوق شحال ديال الحوايج، تقدري تلبسيها محلولة، تقدري تسديها بهذا، تقدري حتى تركبي ليها تصديفه هنايا الا بغيتي، ولا ديري ليها broche. المهم كتجي في هاد la couleur هادي، كتجي في هاد ال rouge brique. الكحل ديالها باقي فيه la taille 38 و 40، الكحل باقي فيه 38 و 40. اللوينات الاخرين باقي فيهم les tailles 38 40 42 44 على ما اظن. كنصيفطوا حبيبتي خارج المغرب، مرحبا. كاينين في تارودانت، الارسال جميع المدن والدفع عند الاستلام. ليلى حبيبتي صيفطي ليا في الواتساب، صيفطي ليا في الواتساب حيت خاصني نمشي نجبدو ليك من stock، ما كاينش هنايا، كون قريب ليا كون جبدتو ليك. صيفطي ليا في الواتساب، انا غادي نصيفط لك التصويره ديالو تشوفيه. المهم الثمن هذا ديال هذا البنات راه داير 600 درهم. بهذا الموديل هذا غادي نسالي معكم ال live ديال هذه الليلة. سمحوا لي تعطلت عليكم وسهرتكم معايا، نتمنى نكون كنت خفيفة على قلوبكم، نتمنى الموديلات تكون عجبتكم بزاف البنات. والمهم اللي عجبتها شي حاجة تواصل معايا في الواتساب، مرحبا والف مرحبا. انا راه الاشارة كي قلت لكم لا في العبارات لا في اي حاجة، بغيت نصور لكم نعاود ال modèle direct بحال هكا فيديو. المهم انا معاكم، مرحبا بكم. السروال اللي لابسه الصراحة ماشي هذا، معاه الطقم ديالو، معاه الفوقاني ديالو، ماشي بوحدو. كاينه في تارودانت، والارسال لجميع المدن، الدفع عند الاستلام. سمحوا لي الا كانت شي وحده صيفطات شي سؤال وما شفتوش، كي قلت لكم راه كنبلوكي ليا les commentaires. راه الواتساب ديالي خليته لكم لتحت 0689 25 21 62. صيفطوا لي، انا ان شاء الله غادي نحاول نجاوبكم كاملين، ونقول لكم تصبحوا على خير وفي امان الله، وكنبغيكم بزاف، احبكم في الله البنات. الله يهنيكم، مع السلامة.